السلام عليكم، معكم رشدي مهدي. اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد لوتي زوين اللي كنخدم به ومازال كنخدم به في كوتي ويندوز اللي هو لاراغون. شنو هاد لاراغون؟ تو سامبلومون هو سي ان سيرفر لوكال ولا لوكال سيرفر، بحال الا قلتي الوامب ولا كزومب ولا الايزي بي اش بي، غير هو زايد عليهم ماشي بليزيور فيتشرز. ما شاء الله غادي نشوفهم. غادي نمشيو نانستاليو من هنا. دونك السيت ديال لاراغون بوان اورك، دونك داونلود. هنا كاين تخوا فاصون باش تانستاليه. سوا الفول، يعني الفول لا فيرسيون كومبليت في بليزيور فيتشر، دونك اباتشي ان جي اكس ماي اس كيو ال اكسيتيرا. هنا اللايت كما لاحظتوا هنا راه يعني البوا ديالها خفيف، دونك ما فيهاش فهمتي كيلكو ديبوندونس ولا فيتشر. وهنا البورطابل هي اللي ما كتانستالاش. انا ننصحكم تانستاليو هذه اللي فول فيرسيون، ماشي باردون الفول. دونك انا ما غاديش انستاليها لان ماشي ديجا المهم ديجا انستالي عندي. دونك سي تري سامبل كيما ولفنا في ويندوز. دونك تتكليكي كيعطيك واحد ليكزي، كتبقى نيكست نيكست نيكست. ملي غادي تانستالي ليكم الا اختاريتي البارتيسيون سي، غادي انستالي لكم واحد الدوسي هنايا لاراغون اللي فيه ماشي هاد لي فولدر هادو. دونك عندي البين هنا لو كور ديال يعني كاع لي زوج اللي غنحتاج، يعني لاباش البي اش بي اتسيتيرا، ريديس بلان شوز. هنا الداتا، دونك الداتا ديالي الماي اس كيو ال. هنا الاو تي سي باتش بي اش بي. هنايا هنا اللي كيهمني بزاف هو الدوسي دبليو دبليو دبليو. هنا هاد الدوسي هذا راه مولفين كنشوفوه في ايزي بي اش بي، في كزامب، في ماشي في كزامب كاين اش تي دوكس، في المهم في الوامب. وي، عندك الوامب والايزي بي اش بي ماشي مولفين كنشوفو دبليو دبليو دبليو. دونك هنا كنحط لي بروجي ديالي. ابخي مني فهمتي انستاليتوه، دونك غادي نمشيو نشوفو، نمشي نيكزيكوتيوه. دونك هذا هو نمشي لا فونيتر، يعني نمشي فونيتر صغيره. هنا عندي 5 بوطون، دونك عندي الروت راه ديجا وريتها لكم، دونك كيمشي ديريكتومون للدوسي دبليو دبليو. هنا عندي نافي دي كوموند سيمدر. غير الفرق اللي كاينه هنا يعني الفرق اللي كاينه يعني ماشي لا ديفيرونس، حيت سيمدر ديجا يعني كان انستا يعني كتكون ديجا عندنا. هنا الفرق اللي كاين هما لي زونغلي تيكونوا الفوق. باغ كونطخ الا تيليشارجيتيها بوحدها خارج على لاراغون كتلقى هاد لي زونغلي هادو كتلقاهم يعني لتحت، دونك هو كيديرهم الفوق. اون بليس كاين واحد اهم تي افونتاج، هو يعني مثلا ديال ديبار ملي كتانستالي كتكون في الدوسي دوفي دوفي دوفي، كتكون خدام يعني على البروجي وانت بوانتيتي فيه وخدام وطفيتي البيسي وساليتي ولغت ليه، وكتعاود عاوتاني تمشي ديماري السيرفر وكتعاود تحل ان فيديو كون كتلقى يعني بوانتي في البروجي اللي كنتي فيه. دونك هادو هما اللي بتي افونتاج. هنا الداتاباز بيان سور ماشي البي اش بي ماي ادمين. دونك هنا كيخدم بواحد لوتي هايلي اس كيو ال بورتابل. دونك هنا يعني كيبان ليا يعني بلو فلويد وزوين، لان تقدر تكري مثلا هنا بليزيور سيسيون نقدر ندير فيها مثلا واحد واحد اون فيرسيون مش مثلا ديال ماي اس كيو ال 5 بوان مثلا، ما جو سي با 6 ولا 4. وعاوتاني في واحد اون اوتر فيرسيون نقدر ندير فيها مثلا واحد الفيرسيون ديال ماي اس كيو ال ولا الماريا دي بي، مثلا شي فيرسيون وحده اخرى ديفيرونت. دونك هنا كاين واحد لو بتي افونتاج هنا. أه غالبا انا ما كنحتاج هاد القضيه هادي تاع المهم تنشوفوها. هنا عندي الويب. دونك ملي كنديماري يعني السيرفر، دونك يعني كيخرج ليا ماشي اللوكال هوست، ماشي بان السيرفر خدام. هنا عندي ستار. هنا كنديماري يعني السيرفر. غير هنا قبل ما ندير هاد القضيه دي نشوف المهم نشوف البارامتر. كنكليكي نمشي بوطون، كنكليكي تيخرج ليا هاد الفونيتر. دونك هادي ما كنحتاجهاش. دونك يعني المهم تيقول لي يعني لاراغون يعني منين ديماري البي سي ديالي تاوي تيكزيكيتا. دونك هاد القضيه هادي ماشي ما كنحتاجهاش. دونك الا احتاجيتيها تقدر ديرها.
دونك حتى هادي را مينيمايزد، دونك تيقلل من ليكزيكسيون اكسيتيرا. ستار اول اوتوماتيكلي، دونك ملي غديماري تمشي لي التروك ديالك غيديماري اوتوماتيكمون. هنا فهمتيني نمشي للانجويج. هنا الدوسي نمشي لي فيه المهم لي بروجي ديالك. هنا الداتا دونك ديال ماي سكيول فين فهمتي كيستوكي. هنا هذا هو اللي تري امبورطون، اوتو فيرتوال هوست. كيسكو سافي دير؟ هو اللي كنا كنديرو في الوامب الفي هوست. دونك هنا سي تري سامبل افيك لاراغون. هنا كيما لاحظتو دولار نيم سافي دير لو نون ديال لو دوسي بوان لوكال. اوكي نمشيو نجربو، نديرو واحد امتي تيست باش يبان لكم. دونك غنمشي للدوسي هنا، غادي نكري واحد الدوسي هنا، نديرو تيست باغ اكزومبل تو سامبلومون. وسط منو غنكري واحد الفيشي، غادي ندير فيه index.php. غنديرو PHP باش يبان لكم بان راه ديغيغ كاين سيرفر لوكال بيان سور. وغادي نمشي هنا ندير ماشي مشكل، ندير واحد HTML. دونك انا غادي نحل PHP. هاد الميثود داكشي اللي كنا كنديرو شحال هادي. دونك PHP وسط من HTML. دونك غندير دولار ماي فاريابل ماي فيريبل دونك ايكال الا لاراغون بيان سور ما نساش بوان فيرغول. غندير واحد لاش دو، غادي ندير هنايا غادي نمشي هنا لاراغون. غندير ستارت اول فوالا. غادي نمشي لهنا، غادي ندير يعني سميت دوسي http بوان دونك سميت دوسي تيست بوان لوكال. فوالا هو خدام. دونك الا بدلت باغ اكزومبل، انا نعطيكم ان اكزومبل. دونك هنا درت تيست 2. اوكي بيان سور ما غاديش يعرفو بيان سور. غادي خصني نستوبي ونعاود غادي نستوبي لاراغون ونعاود ندير ليه. عاد غادي يعرفو. نمشيو نشوفو دوطخ بريفيرونس في لاراغون. غادي نكليكي هنايا. دونك غادي نمشي للسيرفيس بور. انا شنو كنلاحظو عندي هنايا بار ديفو تيكونو هادو كوشي اباتشي ماي سكيول. بيان سور نقدر نشونجي البور. هنايا انا مكوشي الاس اس ال نمشي باش نسيمولي بان راه مشي عندي الاس اس ال. هنا نمشي هنا لادفونس هادو لي غريزي. دونك نمشي نسون با انستالي. دونك كاين بوست اس كيو ال اي المونغو دي بي ما انستاليهمش، ولكن نقدر نانستاليهم. هنا عندي الانجينيكس. هادشي باش المهم باش زوين في هاد لوتي. دونك نقدر نديماري افيك اباتش افيك انجينيكس ميم كاج اي روديس كنحتاجو. انا كنخدم به بيرسونيلمون فاش كنستوكي فيه نمشي لي جوبز نمشي لي كيو. نقدر نستوكي فيه حتى الكاش لي سيسيون فوالا اكسيتيرا. روديس المهم سي اون باز دوني نو اس كيو ال. انا كنخدم بها بزاف. المهم سي نشوف لي بروجي لارافيل. نشوفو هنايا الميل كاتشر. الصراحه ما نخدمش به. دونك بوغ كاتشي لي زيميل انا غالبا كنخدم مايل تراب. دونك هو اللي كاتشي بيه لي زيميل. كذلك انا تقدر دير جيميل باسورد ماشي باش تصيفط باش دير تيست ساندي ايميل. ما كنخدمش به، كنخدم مايل تراب ماشي هو اللي كنخدم به بوغ كاتشي لي زيميل نمشي اون لوكال. فوالا دونك نمشي واش كاين غير هاد الكونفيغوراسيون بيان سور لا. كنمشي هنايا يعني كنحط لا سوري هنايا بريفيرونس وكنكليكي على بوطون دغوا.
هنا كيخرج ليا واحد شي اوتر اوتي عاوتاني، اوتر بارامتر ولا بريفيرونس. دونك هنا عندي ويب داتاباز. دونك بالنسبه هما لي 5 بوطون هنايا. هنا عندي نمشي في دونك الطوسي ديالي كويك اب. هنا باش نديماري المهم شي بروجي هنا صراحه عمري استعملتو، يعني شي المهم بحال هكا انستالي نمشي سكافولدين. هنا عندي تولز صراحه ما خدمتش بها، ما خدمتش بها هذا اللوغ فيور اكسيتيرا نوت باد. هنا اللي تري امبورطون هنا بالزوين هاد لوتي عاوتاني هو كيعطيني لا بوسيبيتي باش نختار الفيرسيون دو بي اش بي اللي بغيت. بور لو مومون انا عندي غير 7.0 7.1 7.2. دونك نقدر نسويتشي بيناتهم باش نتيستي في ان بروجي. عندي مثلا ان بروجي قديم بغيت نتيستي فيه الفيرسيون بي اش بي 5.6. نقدر يعني سافي دير تري سامبلومون انستالي الفيرسيون ديال بي اش بي 5.6 ونقدر نديماري بيه تو سامبلومون. لا ميم شوز بالنسبه لاباتش تا هو نقدر نختار الفيرسيون. نود جي اس ماي سكيول. ماي سكيول هنايا المهم قلنا الهاي دي سكيول نقدر نختار حتى بي اش بي ماي ادمين. هنا عندي الفيرسيون دونك كيما قلت لكم عندي هنايا الماي سكيول 5.7. هنا عندي الماريا دي بي 10.4 12. نقدر انستالي بليزيور فيرسيون فوالا ايتترا. دونك هادو هما لي كونفيغوراسيون. دونك ان شاء الله غنشوفو في لي زوتر فيديو ديال لاراغون كيفاش نقدروا ناجوتيو مثلا اون فيرسيون ديال بي اش بي نمشيو نتيستيو. دونك خليكم معنا.